من كل اتجاه، كفئران مذعورة أتت لتنشر الطاعون، كضباع مسعورة حامت حول ليث خانته قواه. كطفيليات احتلت جسداً يعاني، بوعد من لا يملك لمن لا يستحق جاءوا، فعاثوا فساداً في الأرض المباركة حولها. نهبوا الزرع والضرع، أثكلوا الأمهات ويتموا الأطفال، حاولوا استئصال نبت من أرضه وتغيير التاريخ والجغرافيا. شردوا شعباً وألجأوه الخيام لتحقيق وهمهم الكبير، لكن سنوات من ذر الرماد في العيون لم تصمد أمام رسمة لناجي العلي، أو صورة لمحمد الدرة، أو إطلالة من أبي عبيدة. فما طال الليل إلا ليسطع نهاراً مشرقاً. ستتحول الحجارة إلى صواريخ تزلزل المعتدي. آلاف الأسر تقاطرت تعلوها أعلام فلسطين، تحمل بيمينها مفاتيح بيوتها التي هجرتها مرغمة، وتشير بيسراها بعلامة النصر التي لم تفارق كفاحهم حتى في أحلك الأوقات. تسبقهم صور الشهداء الذين عبدوا طريق الحرية، وحولهم تطوف أرواح من كانوا وقوداً للكفاح. اليوم تختلط في حناجر الأبطال عبرات الفرح وأصوات التكبير. اليوم يلوح في عيون الأطفال غد مشرق
وتضيء بابتساماتهم مآذن المساجد وصوامع الكنائس. اليوم يعود شعب إلى أرضه، وتعود أرض لأهلها. حقول فلسطين أثمرت من جديد، أثمرت فرحاً بعودة أبنائها إلى أحضانها. فاليوم لا هتاف يعلو على هتاف فلسطين الحرة، فالله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ستتحرر عاجلاً أو آجلاً، هذا وعد الله، ووعد الله حق.